تعال اوريكم روتين تنظيف الاوضه بتاعتي قبل ما انزل ابيع بريل مواعين. اول ما صحيت مسكت السجاده والمصلاي وطلعتهم من الاوضه، بعدين جبت لي حته خلقه قديمه وبلبلتها ميه ومسحت الترابيزه الصغيره، بعدين مسحت الكومودينو، وبعدين مسحت الترابيزه الكبيره اللي بحط عليها راوتر النت، بعدين جبت المكنسه وكنست الارضيه، بعدين جبت الشرشوبه ومسحتها، ومسكت السجاده والمصلاي اخدتهم في الحمام غسلتهم بالبريل بتاعي ونشرتهم، بعدين دخلت الحمام استحميت، خلصت استحمام وطلعت صليت الفجر والظهر، ودخلت على المطبخ حضرت الغداء وقعدت اتغديت. كان الغداء عبارة عن طبق ملوخية. خلصت غدا ولبست شبشبي وطلعت على اوضه البريل عشان اعبي البريل وانزل ابيع. الحكومة بتقول لك قال أي واحد ثروته عدت المليار جنيه هتحول للتحقيق. ياه، يا سواد الحلل، ياه ده أنا عايز أستخبى، عايز الأرض تتشق وتبلعني. هو مين أصلا معاه مليار جنيه غير المسؤولين في الدولة والحكومة والبتاع؟ الحكومة أصدرت القرار ده، مين غير الحكومة أصلا اللي معاهم مليار جنيه كل واحد فيهم؟ ده أنا واخد حقوق مش لاقي وظيفة تلمني تديني 5000 جنيه في الشهر، وأنت تقول لي مليار؟ هكون عملت مليار جنيه أنا مثلا من البريل؟ يكون يكون ده الناس عماله بتشد فيا والحكومه تشد فيا، اللي معاه مليار جنيه يتحول للتحقيق، والناس اللي ابيع للبريل ياخدوا مني البريل وما يدونيش فلوس يفصلوا معايا. ده يشد وده يشد وده جايبينها شد من تحت. اللي معاه قال مليار جنيه قال يتحول للتحقيق. يا سلام يا اخي، يا سلام يا اخي، اول مره نشوف القرارات دي. لما تحولون انا للتحقيق عشان معيش مليار. انا مش عايز مليار، انا عايز حته مليون بس. اخد لي مليون جنيه اشتري لي حتة ارض وابني عليها بيت وابيعه، وبعدين اشتري حتة ارض وابيعها واشتري وابيع واشتري وابيع، واقعد اشتري وابني وابيع لحد ما الدنيا دي تخلص. احسن مجال العقارات. بس انا الاقي حد يسندني، انا عايز بس مليون ادهمني دلوقتي، وبعد سنتين ثلاثة ارجعهم لك مليار. لكن ما الاقيش حد يسندني. عندي افكار، والله العظيم المخ ده مليان افكار، بس مين يساعد؟ لسه عاد على ما ابيع البريلا عاد وابقى غني واعمل لي مليون، ابقى استنوني عاد. يلا بينا نبيع بريلنا. نزلت من البيت كانت الساعة 7:22. يعني الناس اللي غنيت وبقي ثروتها مليار تحولوها للتحقيق؟ طب وانتم ما تتحولوش للتحقيق ليه على الناس الفقراء اللي سايبينها في الشارع مش لاقيه تاكل ولا تشرب ولا لاقيه مكان تسكن فيه ولا حاجه؟ ليه يا اخي الواحد يغنى يا اخي؟ طب ما انتوا غنيتوا، انتوا كمان ثروتكم مليارات انتوا كلكم، ليه انتوا كمان ما تتحولوش للتحقيق؟ ليه ما تتحولوش على الناس الفقراء دي؟ ما سالتونيش ليه انا واخد حقوق وببيع بريل؟ ده اول بيت خبطت عليهم وما اشتروش مني، فضلت ماشي في الشارع وكل اللي يشوفني يشتري مني كيسين ثلاثة لحد ما بعت الكمية كلها ورجعت البيت بعد تلت ساعة بس. كانت الساعة 8:12، ودي اكثر فترة ابيع فيها بريل الشهر ده. رحت دلوقتي بعت البريل 5 6 بيوت ما خبطتش عليهم. اول بيت ما اشتراش، وتاني بيت زي كده انا وماشي اشتريت مني كيس وخدت بعد كده كيس تاني، وبعدين انا وماشي رحت خبطت على بيت اشتروا مني